صعبة. استاذ ثم وزير التجارة، عندي مشروع هايل في وزارة التجارة. ارواح. لي السمار نرجعها في تليفون، يعيطوا السمار.com، c'est-à-dire attacher les grossistes aux livreurs. وين تجي؟ وزارة التجارة. ارواح، مرحبا. غير غدوه. شنو غير غدوه؟ خميس، خميس. الخميس ان شاء الله. نروح شي على 4. ومشروع الاستاذ. انا نستناك خميس على 4. une application comme شغل GPS اللي تقضي على كامل l'encombrement و l'embouteillage. هادو درتهم ولا راك راح ديرهم؟ هادو ما يسمي ما عنديش دوكا les moyens باش ندير réaliser هم، c'est-à-dire ماذا بيا تكون شراكات مع الوزاره، يعني خميس، خميس على كما 4. عاوتاني وزارة السياحة ووزارة الاعمال، شقار خالد بن الوالي. سي خالد. نعم. خميس على 4 روح وزارة التجارة. ان شاء الله. جيب هذول. ان شاء الله. وانا ساكون سفيرك مع الوزارة. الله يحفظك. الله يحفظك.